السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل مفرش دائري سهل وبسيط لكن جميل جدا في نفس الوقت، وأتمنى يا رب إن هو ينول إعجابكم. ما تنسوش إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. هستخدم معاكم خيط صوف متوسط السمك، لكن تقدروا تستخدموا للمفارش أي نوع خيط انتوا حابينه، والأفضل كمان بالنسبة للمفارش هي الخيوط القطنية أو نقدر نقول خيوط غزل الصياد اللي هو بيكون نايلون، وعندنا كمان غزل المنجد اللي هو بيكون شلات واحنا بنعمله بكر وبنشتغل بيه، وفي خيط اليس ديفا واليس ديفا بلس واليس كوتون جولد، وعندنا خيوط ناكو جميله جدا، وفي عندنا خيوط هيمالايا في منتهى الجمال والروعه، وكمان الخيوط القطن المصريه في منتهى الجمال والروعه، بس ناخد بالنا من الانواع اللي بتبهت واللي ما بتبهتش. هنقول بسم الله الرحمن الرحيم. هشتغل معاكم بخيط صوف متوسط السمك مع ابره رقم 3.5 ملم. في البداية بنقول بسم الله الرحمن الرحيم. هسيب مسافة من الخيط وابتدي اكون مجموعة من السلاسل. بلف الخيط حلقة على الهواء، بدخل داخل الحلقة بالابرة بتاعتي، الف الخيط واسحب من الحلقة تاني. طرف الخيط بشده بقى في عقدة البداية علشان ابتدي اكون مجموعة من السلاسل. بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف الخيط وبخرج منها. بسم الله 1 2 3 4 5 6 7. هسيب الست سلاسل الاخيره واروح لاول سلسله اشتغلتها. بدخل في الحلقه الاماميه الفرونت لوب، اسحب الخيط واخرج منها من الحلقه الموجوده عندي على الابره داخل الدائره اللي كونتها، وبخلي معايا خيط البدايه في الخلف بالشكل دوت خلف السلاسل، بحيث ان انا اخفيه معايا ايه وراء الشغل اللي بنشتغله. داخل الدائرة اللي كوناها مكونة من 7 سلسلة، هنشتغل 24 غرزة عمود بلفة. بعد كل 3 عمود بشتغل سلسلة. علشان اشتغل عمود بلفة في البداية لازم ارتفع ارتفاعه. هرتفع بسم الله 1 2 3، وبعتبر ال3 سلاسل دول اول عمود بلفة موجود معايا، وهكمل كمان 2 عمود بلفة. ازاي بشتغل العمود؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف لفة واحدة لانه عمود بلفة واحدة، جاي طبعا من تعريفه او اسمه كده. بقى معايا حلقتين، الحلقة الاساسية واللفة اللي لفتها. هنزل من تحت السلاسل داخل الدائرة واخلي معايا كمان خيط البداية، ابتدي اخفيه معايا، الف الخيط واسحب واخرج. معايا على الابرة 3 حلقات، بلف الخيط وبخرج من حلقتين، بتبقى معايا حلقتين بلف الخيط واخرج منهم. يبقى كده معايا 1 2 كمان عمود يبقوا 3. بعد كل 3 عمود زي ما قلنا في البداية باخد سلسلة واحدة. هرجع تاني اشتغل 3 عمود، 1 2 3. بعد ما اشتغلت 1 2 3 بشتغل سلسلة واحدة بس مسافة، وبكرر دوت لغاية ما بكمل 24 غرزة عمود بلفة. بعد كل 3 منهم باخد سلسلة مسافة، هكمل وارجع. رجعت لكم تاني، وفي النهاية بقى معايا 24 غرزة عمود بلفة، واخدت سلسلة. في ثالث سلسلة ارتفاع بدخل وبقفل بغرزة منزلقة. طبعا خيط البداية خلاص اختفى معايا، مش باين اي حاجة. طيب في السطر اللي جاي سطر رقم 2 في نفس المكان اللي انا واقفة عنده، هبتدي ارتفع فوق ال3 سلاسل 3 سلاسل زيهم، وبعتبرهم عمود فوق العمود. 1 2 3. وكمان العمودين اللي بعدهم هشتغل فوقيهم عمودين زيهم، بقى كده 2 كده 3. طيب يا بنات، هنا هتقابلنا السلسلة اللي كنا بنشتغلها لوحدها تحت. عندنا هنا سلسلة، السلسلة دي هشتغل فيها ايه؟ هشتغل فيها عمود سلسلتين عمود. هلف الخيط ومن تحت السلسلة بقى اللي احنا كنا بنشغلها بعد كل 3 عمود هنزل واشغل عمود، 1 2 سلسلة، وكمان مرة في نفس الفراغ هو بشغل عمود. هيقابلني 3 عمود، 1 2 3، بشتغل فوقيهم 3 عمود، 1 2 3. بلف الخيط على الابره وبشتغل فين يا بنات؟ لما باجي اشتغل بقى فوق العمود، انا تحت كنت بشتغل على سلاسل، اما فوق هنا بنشتغل فين؟ على اعمده. يعني عندي فراغ فوق كل عمود، بيكون عندي من فوق تحت الفراغ دوت بيكون فوقيه حاجه بشكل حرف الفي او رقم ال7، فيها حلقه اماميه اهي وحلقه خلفيه. لو دخلت من تحتهم بيكون عندي الضلعين على الابره، بنزل من تحت الضلعين دول واسحب الخيط واخرج واكمل العمود بلف. كده ده رقم 3.
هيقابلني هنا ايه دلوقتي؟ هيقابلني بردك السلسلة. السلسلة دايما هيكون فوقيها عمود، سلسلتين، عمود، واحد واحد اتنين سلسلة، كمان مرة في نفس الفراغ عمود. طيب ناخد بالنا بقى من حاجة حصلت معانا هنا قبل ما ابتدي اكمل شغلي. دايما هنشتغل فوق التلاتة عمود تلاتة عمود، وفوق السلسلة هيكون عمود، سلسلتين، عمود اهو. طيب المجموعة الاولى لسه ما اكتملتش معايا لاني قبلها سلسلة المفروض هشتغل فيها عمود، سلسلتين، عمود. العمود اللي انا بشتغله اما المجموعة دي اكتملت، فهنشوف بقى اكتملت ازاي. عندي هنا السلسلتين دول اللي اشتغلتهم على العمود اللي على اليمين، اللي هو الاول عمود اشتغلته هيكون مع المجموعة دي، والعمود التاني بيجي مع المجموعة دي. ولما نشوف الزاوية اللي بعديها نبص نلاقي العمود دوت الاولاني فيها هيجي مع المجموعة دي بردك، والعمود اللي على اليسار هيجي مع المجموعة اللي يساره. اصبح العدد معايا تحت كان عندي كام عمود؟ واحد اتنين تلاتة. طيب لما اخد عمود من الزاوية دي واخد عمود من الزاوية دي بقى عندي التلاتة بقوا كام يا بنات؟ بقوا عندي خمسة. واحد اتنين تلاتة اربعة خمسة. ليه؟ لاني زودت على التلاتة عمود من على اليمين وعمود من على اليسار، وخدت من كل زاوية عمود فيهم. اذا كل مجموعة عندي من التلات اعمدة اللي تحت هتبقى خمسة من فوق، والسلسلة بدل ما هي كانت سلسلة واحدة من تحت هتبقى سلسلتين من فوق. بكمل السطر كله بتاعي بنفس الطريقة وبنفس الاعداد اللي اتفقنا عليها، وبعد كده ارجع لكم نكمل السطر الجديد مع بعض. رجعت لكم تاني، وزي ما احنا شايفين خلص السطر معايا. بعد على مكان الزاوية اللي كان فوق السلسلة اشتغلت عمود، سلسلتين، عمود. طيب احنا السطر الجاي هنبتدي نشتغل بغرزة العمود باتنين لفة. وكان ممكن على فكرة للي حابب يستبدل السطرين الاولانيين بالعمود باتنين لفة تبتدي الشغل كله من البداية بالعمود باتنين لفة. انا بس حبيت ابتدي بالعمود بلفة واحدة علشان خاطر نتدرب فيها واحدة واحدة على شغل العمود بلفة، وبعد كده اشرح معاكم طريقة عمل العمود باتنين لفة. فاللي حابب يكمل زي ما احنا كملنا كده مفيش مشكلة، وهيكون ممتاز جدا وجميل. واللي حابب يبتدي المفرش كله من البداية بعمود باتنين لفة بردك هيكون حلو جدا وجميل. بس الاختلاف اللي هيحصل ان المساحة معاكي هتزيد، لان دايما ارتفاع العمود باتنين لفة بيكون اكتر شوية من العمود بلفة. طيب كده بعد ما اشتغلت فوق السلسلة عمود، سلسلتين، عمود، هروح لتالت سلسلة ارتفاع واحد اتنين رقم تلاتة، بدخل وبقفل بغرزة منزلقة. طيب اللي عملناه تحت هو اللي هنكرره فوق. طيب هنا دلوقتي بقى المفروض ان انا هبتدي اشتغل بغرزة العمود باتنين لفة، وارجع تاني واكرر ان لو عاوزين تبتدوا الشغل كله من البداية بغرزة عمود باتنين لفة هيكون طبعا سهل عليكم، لان دلوقتي هنشرح غرزة العمود باتنين لفة. واللي حابب يكمل المفرش كله بغرزة العمود بلفة واحدة، احنا عرفنا دلوقتي غرزة العمود بلفة بنشتغله ازاي. هرتفع دلوقتي ارتفاع غرزة العمود باتنين لفة، وهو بيكون 4 سلسلة، واحد اتنين تلاتة اربعة. طيب بنشتغل بقى العمود باتنين لفة ازاي؟ وهبتدي اشتغل فوق كل عمود عمود زيه لغاية ما اوصل للسلسلتين. هشتغل دلوقتي فاضلي كده ايه، انا اشتغلت على 3 سلاسل عمود باتنين لفة، وهروح للتلاتة اللي بعديهم واشتغل 3 عمود باتنين لفة. بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف بقى المرة دي كام لفة؟ واحد اتنين. بردك جاي من الاسم بتاعه اللي هو عمود باتنين لفة، معنى ان انا بلف الخيط على الابرة مرتين، بالاضافة للحلقة الاساسية بقى معايا 3 حلقات. هنزل تحت حرف الفي للعمود رقم 2 او الفراغ رقم 2 بالنسبة لي، الف الخيط واسحب واخرج. بقى معايا على الابرة كام حلقة كده يا بنات؟ واحد اتنين تلاتة اربعة. بلف الخيط وبخرج من حلقتين، اتبقى معايا 3، الف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقى 2، الف الخيط واخرج منهم. بكرر العمود اللي بعده باتنين لفة، نلف الخيط ونخرج من حلقتين، نلف ونخرج من حلقتين، نلف ونخرج من حلقتين. يبقى الفرق بين العمود بلفة والعمود باتنين لفة هو عدد سلاسل البداية. ده اول فرق، ان طبعا عدد سلاسل البداية للعمود بلفة بيكون 3 سلاسل، اما للاتنين لفة بيكون 4 سلاسل. تاني فرق عندنا ان انا في العمود بلفة واحدة بلف الخيط واخرج من حلقتين، ارجع الف الخيط واخرج من حلقتين، بكده بيكون خلص العمود معايا خالص. اما في العمود باتنين لفة بلف واخرج من حلقتين، بلف واخرج من حلقتين، بلف واخرج من حلقتين، يعني 3 مرات بلف واخرج من حلقتين. العمود بلفة بيكون مرتين، العمود باتنين بيكون 3 مرات. بلف واحد اتنين، بدخل فراغي، اسحب الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين، الف واخرج من حلقتين، الف واخرج من حلقتين، 3 مرات بلف الخيط واخرج من حلقتين. طيب كده اشتغلنا فوق كل عمود من الاعمده اللي قابلتني من بدايه طبعا ما ابتديت سطري دوت. اشتغلت فوق كل عمود عمود، بس عمود بلفتين او عمود بلفه زي ما انتوا حابين، تختاروا اي ما بينهم اللي يريحكم. دلوقتي وصلت للسلسلتين،
داخل السلسلتين هرجع اشتغل عمود ب2 لفة. المرة دي مش هشتغل سلسلتين، هشتغل 3، 1 2 3، وارجع تاني داخل السلسلتين اشتغل عمود بلفتين. طيب انا لما هشتغل بقى دلوقتي في الزوايا عمود سلسلتين عمود، العمود دوت هيكون مع المجموعة دي والعمود ده هيكون مع المجموعة دي، وارجع اخد من الزاوية دي كمان عمود للمجموعة دي، هيكون عندي بدل ما انا عندي 1 2 3 4 5 من تحت، هيكون عندي من فوق في واحد زيادة من على اليمين واحد زيادة على اليسار، هيكون عندي 7 عمود، والسلاسل الاتنين بقوا فوق 3. يبقى هيكون كل مجموعة من المجموعات اللي معايا دي بشتغل فوق كل عمود عمود، وفي الزاوية بشتغل عمود سلسلتين عمود، هيصبح معايا العدد من 5 ل7 عمود، والسلاسل هيكونوا عددهم 3. بكمل السطر كله بنفس الطريقة، هكمل وارجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني، وزي ما احنا شايفين انتهى السطر هنا. طبعا انا لما وصلت للمكان اللي فيه السلاسل ابتديت اعمل عمود 3 سلاسل عمود، وبعد كده قابلني ايه يا بنات؟ قابلني العمود دوت كنت لسه ما اشتغلتوش، لانه كان مفروض ان انا اشتغله في نهاية السطر، اشتغلته زي ما احنا شايفين. اصبح معايا كده العدد، الزاوية معاها عمود، وهنا كمان عمود كان فوق العمود الاول، وبعد كده هنلاقي معانا بقية الاعمدة اللي هم ال5، بقى معايا العدد 7 زي ما كان في كل مجموعة من المجموعات. في رابع سلسلة ارتفاع هنا بقى، لان احنا هنا عندنا 4 سلاسل ارتفاع، 1 2 3 رقم 4، بدخل وبقفل بغرزة منزلقة زي ما احنا شايفين. طبعا الاختلاف ما بين طول السطر دوت وطول السطر ده واضح، يعني احنا لو كنا ابتدينا المفرش كله من البداية بغرزة العمود ب2 لفة، كان المساحة زمانها بقت اكبر يعني بكتير من المساحة اللي احنا موجودة عندنا. السطرين دول كان هيبقى اعرض من كده شوية، وطبعا اللي حابب يزود المساحة بيبتدي يشتغل من البداية بغرزة عمود ب2 لفة. طيب هنبتدي نشتغل بردك، بس بقى النظام المرة دي هيكون مختلف عن الثلاث سطور اللي فاتوا. الزاوية انا مش هشتغل فيها تزايد، يعني انا كنت تحت في كل سلاسل بشتغل عمود 3 سلاسل عمود او عمود سلسلتين عمود، ايا كان بقى عدد السلاسل اللي بنشتغله. المرة دي انا مش هشتغل فوق السلاسل دي غير سلاسل بس الزيادة عندي هتكون في السطر. ازاي؟ عشان ما يحصلش عندي ان القرص اللي معايا يضيق ويبدأ يضم. طيب لازم نعمل تزايد. طب التزايد هيكون ازاي يا رندا؟ هيكون في عدد السلاسل مش في عدد الأعمدة. معنى ايه يا رندا؟ يعني انا بشتغل عدد الأعمدة بالظبط زي هي عدد الأعمدة، اما السلاسل هي اللي بعمل فيها زيادة. يعني برتفع 1 2 3 4، وبعتبر نفسي اشتغلت فوق العمود ده خلاص. العمودين دول بشتغلهم في نهاية السطر. هلف الخيط على الإبرة مرتين واروح للعمود اللي بعده، اشتغل عمود زيه ب2 لفة، يبقى كده ده رقم 2. ولسه زي ما اتفقنا مع بعض اخر 2 بشتغلهم في نهاية السطر. العدد بالنسبة لي دلوقتي 3 4 خامس عمود بشتغله. طيب كده اشتغلت الأعمدة اللي فوق الأعمدة طبعا اللي قابلتني من بداية ما اشتغلت السطر. فوق السلاسل ال3 هشتغل 6 مش 3، 1 2 3 4 5 6. يبقى الزيادة عندي هتكون فين في السطر ده؟ هتكون في عدد السلاسل اللي فوق السلاسل. وبعد كده هروح الف الخيط على الإبرة مرتين واروح اشتغل فوق كل عمود عمود من ال7 الموجودين عندي في المجموعة اللي تحت. كده 1 2 3 4 5 6 7. بعد ما اشتغلت 7 عمود هنروح نشتغل فوق السلاسل 6 سلاسل. 1 2 3
1 2 3. يعني بدل ما انا كان عندي بس 3 تحت بقى عندي فوق 6، يعني ضعفهم. هرجع اشتغل فوق كل عمود عمود بلفة ب2 لفة عفوا زيه، وبعد كده فوق السلاسل بشتغل 7 عمود ب2 لفة 6 سلسلة، 7 عمود ب2 لفة 6 سلسلة، وهكذا لغاية ما بوصل للنهاية. في النهاية طبعا هنا بشتغل 6 سلسلة وارجع اشتغل اخر عمودين موجودين عندي في المجموعة الاولى. هكمل الراوند كله وارجع لكم نكمل السطر الجديد مع بعض. رجعت لكم تاني، وفي نهاية السطر زي ما احنا شايفين خلصنا العمودين اللي كانوا باقيين عندنا يكملوا ال7 عمود ب2 لفة. طيب السطر الجديد هيكون مختلف شوية عن السطر اللي احنا فيه ده. بعد 1 2 3 وفي رقم 4 سلسلة رقم 4 بقفل فيها بغرزة منزلقة. السطر الجديد احنا لما نيجي نشتغل على الاعمدة هنشتغل على الاعمدة، بس هعمل حاجة، هسيب اول عمود واخر عمود مش هشتغلهم، يعني هتجاهل اول عمود واخر عمود مش هشتغله خالص. طيب انا كده كده مش عند اول عمود ولا حتى عند تاني عمود، انا عند تالت عمود، اذا هرتفع فوقيه 4 سلسلة بمثابة عمود ب2 لفة، 1 2 3 4، وهروح للعمود اللي بعده كمان واشتغل عمود ب2 لفة زيه، بقى كده 2، والعمود اللي بعده كمان عمود يبقوا 3، والعمود اللي بعده كمان عمود يبقى 4. وقفت عند ال4 لاني مش هكمل العمود اللي جاي، لان العمود اللي جاي هو الاخير، اذا مش هشتغله زي ما قلنا من البداية. انا بسيب اخر عمود واول عمود عندي، يبقى المجموعة دي هترجع تاني تكون 5 عمود ب2 لفة. هيبقى فاضل لي دلوقتي ايه؟ ده هتجاهله الاولاني مش هشتغله، يبقى فاضل لي عمود واحد بس في نهاية السطر. لما اوصل لنهاية الراوند بشتغل عمود واحد بس وبقفل بمنزلقة في رابع سلسلة ارتفاع. طيب هنا عندي بقى السلاسل ال6، وكان ممكن حتى لو حابين تخلوها 7 بردك مفيش مشكلة. هنشتغل 1 2 3 4 5، وهلف الخيط مرتين على الإبرة. هسيب أول سلسلتين وفي رقم 3 هروح أشتغل عمود ب2 لفة، أرجع أخد 4 سلسلة مسافة، 1 2 3 4، وكمان هنشتغل عمود ب2 لفة في السلسلة. انا اشتغلت في السلسلة دي هشتغل في السلسلة اللي بعدها، وهسيب السلسلتين اللي باقيين واشتغل كمان 5 سلسلة، 1 2 3 4 5، واروح بقى للمجموعة اللي بعديهم. يعني فوق السلاسل بشتغل ايه يا بنات؟ بشتغل 5 سلسلة عمود ب2 لفة، 4 سلسلة عمود ب2 لفة في المنتصف زي ما احنا شايفين، وبعد كده باخد 5 سلسلة تاني واروح اشتغل على الأعمدة. الأعمدة احنا قلنا مع بعض بلف الخيط على الإبرة مرتين، بتجاهل أول عمود مش هشتغل واروح لتاني عمود مباشرة وابتدي اشتغل. هسيب أول عمود وآخر عمود خلاص مش هشتغل. بقى كده 1 2 3 4 5. وقفنا عند ال5 لان العمود اللي بعده خلاص مش هنكمله، مش هنشتغله، بنسيبه خالص. بنسيب اول عمود واخر عمود. المجموعة عندي هتكون كام؟ هتكون 5. 1 2 3 4 5. ارجع فوق السلاسل باخد 5 سلسلة في البداية قبل ما اروح اشتغل، 1 2 3 4 5، بلف الخيط على الابرة مرتين. طيب انا عايزة اشتغل في المنتصف، عندي 6 سلاسل، هسيب 1 2 واروح لرقم 3، بدخل في بس بصوا برفع الحلقة الأمامية قدام كده، وبشد بعد كده أرفع على الإبرة الحلقة الخلفية والمطب اللي وراه واشتغل عليه. 4 سلسلة ما بين العمود اللي جاي والعمود ده، 1 2 3 4، والف الخيط على الإبرة مرتين، أروح للسلسلة اللي بعدها مباشرة وابتدي أشتغل العمود علشان أروح من المكان دوت للأعمدة هنا وأعمل 5 عمود. بسيب طبعا العمود الاول والعمود الاخير، باخد 5 سلسلة مسافة، 1 2 3 4 5، وبكمل السطر كله بتاعي بنفس الطريقة زي ما احنا شايفين.
ان بعد ما اخدت 5 سلسله بروح اسيب اول عمود واخر عمود واشتغل على ال5 اللي في المنتصف، وارجع 5 سلسله عمود، 4 سلسله عمود، 5 سلسله، واروح اشتغل 5 عمود بلفه. بكمل بالشكل دوت لغايه ما بوصل لنهايه الراوند. في نهايه الراوند بسيب العمود الاول دوت من المجموعه الاولى اللي احنا كنا اشتغلنا منها 4 اعمده، واشتغل العمود رقم 2 بس، وبعد كده بقفل بمنزلقه في رابع سلسله ارتفاع. هكمل السطر ده وارجع لكم نقفل مع بعض السطر اللي فات دوت ونكمل السطر الجديد مع بعض. رجعت لكم تاني، وزي ما احنا شايفين السطر بتاعنا بيختم في المكان اللي اشتغلت فيه عمود بلفة، يعني سبت العمود اللي قبله من تحت واشتغلت العمود اللي كان باقيلي من ال5. هنروح بقى في رابع سلسلة ارتفاع 1 2 3 رقم 4، ارفع الحلقة الامامية بالشكل دوت، وبعد كده ارفع على الابرة، بخلي بقى الحلقة الامامية تحت الابرة، وبخلي على الابرة من فوق الحلقة الخلفية والمطب اللي وراها. اسحب الخيط واخرج من تحتهم ومن تحت الحلقة الموجودة عندي على الابرة بالشكل دوت. في المكان اللي احنا فيه احنا طبعا واقفين فوق ال3 سلاسل الارتفاع دول. بردك في السطر ده هتجاهل اول غرزة مش هشتغلها واخر غرزة مش هشتغلها، هشتغل 1 2 3 بس ايه اللي في المنتصف. بما اننا واقفين عند اول واحدة من ال3 اللي هنشتغلهم، يعني هبتدي ارتفع 1 2 3 4، وبكده بكون اشتغلت اول عمود ب2 لفة فوق، اول عمود ب2 لفة من تحت، وتجاهلت اول واحد، وان شاء الله هنسيب اخر واحد. هرجع الف الخيط على الابرة مرتين واروح لتاني عمود اشتغله، وتالت عمود ونشتغله. طيب يا رندا، اول عمود قلنا مش هنشتغله واخر عمود كمان قلنا مش هنشتغله، يعني كده المجموعة دي عندي كده اكتملت، مش هشتغل تاني حاجة في المكان ده. هرجع اخد 5 سلسلة، 1 2 3 4 5، او نخليها 4 بس، خلينا 4 سلسلة، وهسيب ال5 سلسلة اللي تحت دول واروح فوق ال4 سلاسل وابتدي اشتغل 12 عمود ب2 لفة. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. انا هنا اخدت 4 سلسلة ورحت فوق السلاسل ال4 اللي كانت من تحت عندي. هنا الصدفة اللي تحت دي كلمة صدفة بتكون طبعا عبارة عن عمود سلاسل عمود او عمودين سلاسل عمودين، يعني على حسب عدد الاعمدة ايا كان وعدد السلاسل ايا كان، بس لازم تكون بشكل ايه ال7 دي كده. اشتغلت 12 عمود ب2 لفة. هرجع زي ما اخدت السلاسل في البداية هاخد في النهاية 4، 1 2 3 4، وهنروح نشتغل فين؟ بلف الخيط على الابرة مرتين، بسيب ال5 سلاسل واسيب العمود الاول واروح للعمود التاني وابتدي اشتغل. 1 واللي بعده 2 واللي بعده 3، وارجع اكرر 4 سلسلة 12 عمود فوق ال4 سلاسل اللي تحت دي، وبعد كده 12 عفوا 12 عمود ب2 لفة فوق ال4 سلاسل، بعد كده 4 سلسلة وبسيب العمود الاول وال5 سلاسل دول واشتغل العمود 2 3 4 واسيب العمود الاخير. يعني بروح اخد 4 سلاسل ده بعد كده اللي احنا اللي جايين دول، واروح اشتغل فوق ال4 سلاسل دول 12 عمود ب2 لفة، وبعديهم 4 سلسلة واروح اشتغل ال3 اعمدة اللي في المنتصف 4 سلسلة 12 عمود 4 سلسلة 3 عمود، وهكذا لغاية ما بوصل الى نهاية الراوند. رجعت لكم تاني، وفي نهاية السطر زي ما احنا شايفين خلاص ابتدى المفرش يكبر معانا. هنبتدي نقفل المكان اللي فيه الاعمدة خالص. دلوقتي انا معايا 4 سلسلة، العمود الاول احنا اتفقنا مش هنشتغل فوقيه، يبقى انا مش هشتغل هنا خلاص اعمدة، هروح على طول مباشرة لرابع سلسلة ارتفاع وابتدي اقفل بغرزة منزلقة. طيب بصوا بقى،
عندنا هنا دلوقتي مجموعة الأعمدة اللي كنا بادئينها من البداية، الدائرة بتاعتنا هنبتدي نقفلها، يعني ابتدينا ايه في البداية نعمل تزايد لغاية ما وصلنا لحد معين، ابتدينا بعد كده نعمل تناقص. طيب انا محتاجة السطر الجاي اتجاهل اول عمود واتجاهل اخر عمود واشتغل بس في العمود اللي في المنتصف. احنا واقفين فين دلوقتي يا بنات؟ واقفين فوق اول عمود، وده مش المكان اللي المفروض هشتغل فيه. هروح على العمود اللي بعده بغرزة منزلقة وابتدي اشتغل. طيب المفروض ان انا بداية السطر الجديد هشتغل عمود باتنين لفة فوق العمود اللي في المنتصف بس، لان احنا تجاهلنا اول واحد واخر واحد ودايما هنتجاهلهم في المجموعات اللي جايه. يبقى انا هشتغل عمود باتنين لفة بيكون ارتفاعه 4 سلسلة، وبعد منه عاوزة اشتغل 5 سلسلة ما بين العمود الاول والعمود اللي انا هروح اشتغله او الفراغ اللي انا هروح اشتغل فيه. طيب 4 سلسلة و5 سلسلة، وليه قلت لكم العدد بدل ما اقول 9 سلسلة مباشرة قلت 4 و5؟ علشان خاطر ما نكونش حافظين كده بالصم، لا احنا عايزين نكون فاهمين العدد اللي معانا دوت جه منين واشتغلنا ليه. 4 سلسلة منهم هي ارتفاع العمود باتنين لفة، والخمسة سلسلة هي المسافة ما بين العمود باتنين لفة الأول والمكان اللي هروح أشتغل فيه. يبقى عندي 9 سلسلة هبتديهم من الفراغ رقم 2. 1 2 3 4، وده العمود عندي اللي في المكان اللي في النص هنا، وبعد كده 1 2 3 4 5، يبقى 9 سلسلة. هروح بقى دلوقتي ابتدي اشتغل. انا عندي 12 عمود هنا يا بنات صح؟ عاوز اشتغل 4 مرات، هشتغل كل 3 عمود مع بعض، يعني كأني بشتغل شبيه لغرزة الكلاستر، او اعتبروا نفسكم كأنكم بتشتغل غرزة كلاستر بس بنشتغلها بشكل معين. هنا كده اخدت العمود اللي باتنين لفة و5 سلسلة، هلف الخيط مرتين على الابرة بالشكل ده، هروح للفراغ اللي فوق اول عمود اهو، اسحب الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين، ارجع الف الخيط واخرج من حلقتين. مش هلف الخيط واخرج من الحلقتين الاخرانيين، اسيب الحلقة الاساسية واسيب الحلقة بتاعة العمود ده، هرجع تاني الف الخيط 1 2 على الابرة، وما ننساش ان احنا سيبنا الحلقة الاخيرة من العمود الاول. هدخل في العمود التاني، اسحب الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين، الف الخيط واخرج من حلقتين، يعني مرتين بلف الخيط واخرج من حلقتين، وبخلي الحلقة الاخيرة معايا على الابرة. لتالت مرة بلف الخيط على الابرة مرتين واروح للعمود رقم 3، اسحب الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين، دي كده مرة، الف الخيط واخرج من حلقتين، دي تاني مرة. يبقى كده خلاص وصلت لان انا بقى معايا الحلقة الاخيرة من العمود دوت، بخليها معايا على الابرة. دلوقتي بقى معايا الحلقة الاساسية اللي هي طبعا كانت مشبوكة عندي على الابرة ودايما بتكون معانا، والثلاث حلقات اللي هم بتوع الثلاث اعمدة اللي اشتغلناهم مع بعض. هلف الخيط واخرج من الاربع حلقات مع بعض، 1 2 3 4، يبقى اشتغلنا كده التلاتة دول مع بعض. هاخد 5 سلسلة مسافة، 1 2 3 4 5، وارجع اشتغل التلاتة عمود اللي بعدهم مع بعض، 1 2 3. بلف الخيط على الابرة مرتين، دايما بصوا بيكون معايا حلقة اساسية، الف الخيط على الابرة مرتين، ده اخر فراغ اشتغلته، واروح للي بعده، ادخل اسحب الخيط واخرج، الف الخيط واسحبه من حلقتين، الف الخيط واسحبه من حلقتين مرتين، وبيتفضل معايا الحلقة الاخيرة. تاني عمود واخلي حلقته، تالت عمود واخلي حلقته، بيكون معايا 4 حلقات، بلف الخيط واخرج منهم كلهم مرة واحدة. 5 سلسلة، 1 2 3 4 5، نلف الخيط مرتين، نروح للعمود اللي بعده، ادخل اسحب الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين، الف الخيط واخرج من حلقتين، واخلي الاخيرة اللي بعده رقم 2 رقم 3. معايا 4 حلقات، هلف الخيط واخرج منهم كلهم مرة واحدة. 5 سلسلة ما بين كل 3 عمود بشتغلهم مع بعض بالشكل ده، باخد 5 سلسلة، 1 2 3 4 5، وابتدي اشتغل اخر 3 عمود، 1 2 3. معايا 4 حلقات، بلف الخيط واخرج منهم كلهم مرة واحدة. بعد كده هاخد 5 سلسلة، 1 2 3 4 5، يعني قبل ما بشتغل ال3 عمود اللي هي ال4 مجموعات مكونين من 3 عمود مندمجين مع بعض، بشتغل قبليهم 5 سلسلة بردك، وبشتغل بعديهم 5 سلسلة، بالاضافة للسلاسل اللي ما بينهم بتكون بردك 5. طيب
اخدت 5 سلسله، بلف الخيط على الابره مرتين، بسيب بقى السلاسل اللي تحت، وبسيب اول عمود واخر عمود، وفوق العمود اللي في المنتصف ده بشتغل عمود بلفه واحد. بس المره دي بقى هو عمود واحد بشتغله لغايه اخره زي ما احنا شايفين. ارجع اخد 5 سلسله، 1 2 3 4 5، وارجع اشتغل 1 2 3 مع بعض 5 سلسله، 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 واروح اشتغل عمود. وبكرر دوت لغايه ما بوصل الى نهاية السطر بنفس الطريقة، ان انت بتشتغلي فوق المروحة دي كل 3 عمود مع بعض، وما بين كل مجموعة ومجموعة تاخدي 5 سلسلة، وقبلهم 5 سلسلة، وبعدهم 5 سلسلة. الفراغات اللي هي طبعا المفروض فوق الأعمدة او مكان الأعمدة، زي ما قلنا مع بعض في بداية الفقرة دي، ان احنا خلاص بنقفل المكان اللي فيه الأعمدة اللي ابتدينا بيها دايما في البداية، هتبقى عمود واحد زي ما احنا شايفين، والسطر اللي جاي مش هيكون فيه اي أعمدة خلاص في المكان دوت. بالشكل دوت بكمل السطر كله، وهرجع لكم نقفل مع بعض. رجعت لكم تاني، وزي ما احنا شايفين خلاص كده قفلنا فوق المروحة بشكل الزهرة زي ما احنا شايفين، ان احنا كنا بنجمع كل 3 عمود مع بعض في فراغ واحد، وبعد كده باخد 5 سلسلة، 3 عمود، 5 سلسلة، 3 عمود، 5 سلسلة، 3 عمود، 5 سلسلة، وهروح اقفل في رابع سلسلة ارتفاع، وهي بالنسبة لي دلوقتي اول عمود كده. 1 2 3 4 عمود ب2 لفة، نقفل بغرزة منزلقة. طيب في نفس المكان اللي احنا واقفين فيه هبتدي اشتغل عمود بلفة واحدة، يعني ارتفاعه 3 سلسلة، وهاخد بعد منه كمان 7 سلسلة، يعني 10 سلسلة في النهاية. 1 2 3، وده هعتبره عمود بلفة واحدة. بعد كده 1 2 3 4 5 6 7، هسيب السلاسل الأربعة الأولى، وهسيب غرزة الكلاستر المجموعة فيها 3 عمود ب2 لفة، وهروح للسلاسل دي هاجي في المنتصف عندي هم 5 سلسلة، يعني بعد منها 1 2، وفي رقم 3 بدخل اسحب الخيط واخرج معايا على الابرة كده حلقتين، هلف الخيط واخرج منهم كده بكون عملت غرزة حشو. ارجع تاني 7 سلسلة عفوا، 1 2 3 4 5 6 7، اروح للفراغ اللي بعده فوق السلسلة اللي في المنتصف، بعد 1 2، وفي رقم 3 بعمل غرزة حشو. 7 سلسلة، 1 2 3 4 5 6 7، السلاسل اللي في المنتصف دي بعمل فوق السلسلة اللي في المنتصف 1 2، في رقم 3 بعمل غرزة حشو. غرزة الحشو بتكون ازاي؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، بدخل فراغي اسحب الخيط واخرج معايا على الابرة حلقتين، بلف الخيط وبخرج منهم. 7 سلسلة، 1 2 3 4 5 6 7، وهروح فين المرة دي؟ هروح فوق العمود ب2 لفة، اشغل عمود واحد بس بلفة. طيب حد فيكم يا بنات، هقول بعد ما اشغل العمود ده هقول لكم اكتشفتوا الفكرة اللي هوضحها دلوقتي ولا لا؟ عمود بلفة واحدة وما ننساش. بعد كده 7 سلسلة، 1 2 3 4 5 6 7. بس قبل ما اروح اشتغل لازم اوضح حاجة علشان برضك ايه يكون في امانة في الشغل. بعد ما اشتغلت العمود بلفة اشتغلت 7 سلسلة. الاربع سلاسل اللي هي في البداية اللي ما بين المكان اللي فيه العمود وما بين المروحة دي انا ما اشتغلتش فوقيها حشو، والسلاسل الاربعة الاخيرة برضك ما اشتغلتش فوقيها حشو. الحشو عندنا اشتغلناه فين يا بنات؟ شايفين السلاسل اللي هي ما بين كل 3 عمود؟ هم دول بس اللي اشتغلت فوقيهم حشو. يعني انا اشتغلت هنا عمود فوق العمود اللي كان عندي تحت، بس عمود بلفة واحدة بدل عمود ب2 لفة. ده التوضيح بالنسبة للجزئية دي. اخدت بعد منه 7 سلسلة، رحت فين؟ سبت الاربع سلاسل دول ما اشتغلتش فيهم، تجاهلتهم، وسبت كمان الكلاستر، ورحت بقى للسلاسل اللي ما بين الكلاستر واللي بعدها اشتغلت حشو. 7 حشو 7 حشو، 7 سلسلة، سيبنا الاربع سلاسل دول ورحنا فوق العمود ب2 لفة، اشتغلنا عمود بلفة واحدة. تاني برجع اكرر، بعد ما اخدت 7 سلسلة، الاربع سلاسل اتفقنا ملناش علاقة بيهم، اللي في الاول واللي في الاخر. هروح بقى للسلاسل اللي بعد غرزة الكلاستر، بعد 1 2، وفي رقم 3 بدخل وبعمل حشو. 1 2 3 4 5 6 7، الفراغ اللي بعده في السلسلة اللي في المنتصف بعمل حشو. 1 2 3 4 5 6 7، الفراغ اللي في المنتصف بعمل حشو. 7 سلسلة، 1 2 3 4 5 6
7. المرة دي السلاسل دي اللي بعد الكلاستر ما بشتغلش فيها، بلف الخيط على الإبرة وبروح فوق العمود ب2 لفة، بعمل عمود بلفة واحدة، وبكرر دوت لغاية ما بوصل إلى نهاية الراوند بنفس الطريقة زي ما احنا شايفين. هكمل وهرجع لكم. رجعت لكم تاني، وزي ما احنا شايفين في نهاية السطر خلاص بنقفل بغرزة منزلقة. السطر اللي فات كان المكان ده فيه عمود بلفة، يعني في تالت سلسلة ارتفاع مكان التقفيل بتاعنا 1 2 ورقم 3 ببتدي اقفل السطر ده. طيب السطر اللي جاي عايزة ابتدي اشتغل فوق كل 7 سلسلة في السلسلة اللي في المنتصف، عاوزة اشتغل 3 عمود بلفة في نفس الفراغ. معنى كده ان انا بمشي بمنزلقة فوق اول غرزة دي 1 2 3 وكمان رقم 4 بدخل فيها بمنزلقة. بعد كده برتفع 1 2 3 وبعتبر نفسي اشتغلت عمود بلفة في المكان ده، وهلف الخيط على الإبرة وانزل كمان في نفس الفراغ هو اشتغل كمان 2 عمود بلفة. 1 وهيكون بالنسبة لي رقم 2، يبقى كده 1 2 3. اشتغلت 3 عمود فوق السلسلة اللي في المنتصف، بشتغل 4 سلسلة مسافة 1 2 3 4. هلف الخيط على الإبرة مرة واحدة، اسيب ال3 سلاسل الباقيين وغرزة الحشو، بعد 1 2 3 وفي رقم 4 بدخل واشتغل 3 عمود بلفة 1 2 في نفس الفراغ 3 في نفس الفراغ، وبكرر تاني بنشتغل عمود بلفة واحدة. 4 سلسلة 1 2 3 4 بلف الخيط مرة واحدة على الإبرة وبروح للسلاسل ال7 دي بعد منهم 1 2 3 وفي رقم 4 بشتغل 3 عمود بلفة، والسطر بتاعي كله بشتغله بنفس الطريقة 3 عمود بلفة 4 سلسلة 3 عمود بلفة 4 سلسلة 3 عمود بلفة 4 سلسلة. وما ننساش ان ال3 عمود بلفة كلهم بيكونوا في فراغ واحد. بكمل بنفس الطريقة لغاية ما الف دوران المفرش كله لغاية ما اخلص الراوند كله. هرجع لكم تاني نكمل مع بعض السطر الجديد اللي جاي. رجعت لكم تاني، وزي ما احنا شايفين خلاص كده السطر بتاعنا كله كان 3 عمود 4 سلسلة 3 عمود 4 سلسلة وهكذا لغاية ما وصلنا لنهاية السطر. في تالت سلسلة ارتفاع بقفل بغرزة منزلقة 1 2 وفي رقم 3 بقفل بغرزة منزلقة. هبتدي اشتغل بقى بطريقة معينة، اني بشتغل فوق ال3 عمود 3 عمود وفوق ال4 سلاسل بشتغل بردك 3 عمود بلفة، بحيث ان السطر بتاعي كله بيكون مجرد مجموعة من الاعمدة فقط لا غير. 1 2 3 سلسلة وبعتبر نفسي اشتغلت اول عمود بلفة، تاني عمود بشتغله فوق تاني عمود كده 2 وواحد كمان فوق التالت يبقوا 3. فوق ال4 سلاسل بشتغل من فوقيهم على طول بالشكل ده 3 عمود 1 2 3 فوق ال3 عمود 3 عمود وهكذا 3 عمود 3 عمود 3 عمود 3 عمود لغاية ما بوصل الى نهاية الراوند بنفس الطريقة. بكمل بنفس الطريقة دي وارجع لكم نكمل السطر اللي جاي مع بعض، والسطر الجاي هو هيكون السطر الاخير لينا. رجعت لكم تاني وفي اخر سطر معانا، وطبعا مفرشنا قد ايه كبر وبقى جميل بسم الله ما شاء الله، بالرغم انه عدد سطوره مش كتيرة الا ان حجمه مميز وجميل. بقفل في تالت سلسلة ارتفاع كنا ارتفعناها في العمود الاول بغرزة منزلقة. المرحلة اللي جاية هبتدي ارتفع 4 سلسلة بسم الله الرحمن الرحيم 1 2 3 4 وبعتبر نفسي اشتغلت عمود ب2 لفة، وهشتغل معاه كمان عمود ب2 لفة بس هوريكم دلوقتي فين. المفروض ان هما الاتنين يكونوا مجموعين في فراغ واحد من فوق. هلف الخيط 1 2 هسيب من تحت بقى، انا اشتغلت فوق العمود الاول ده هسيب 1 2 واروح لرقم 3 ادخل اسحب الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين، الف الخيط واخرج من حلقتين، كده بقى معايا الحلقه الاخيره والحلقه الاساسيه. الف الخيط واخرج منهم هما الاتنين مع بعض. هاخد 4 سلسله مسافه 1 2 3 4 ونروح دلوقتي نشتغل ايه. هشتغل 3 عمود ب2 لفه بس ال3 مع بعض، وبدايتهم هتكون فين؟ هتكون في نفس الفراغ اللي انا اشتغلت فيه العمود الاخير. هلف 1 2 وادخل تاني في نفس الفراغ هو
اسحب الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين، الف الخيط واخرج من حلقتين. كده معايا حلقة زي ما احنا شايفين. هلف الخيط كمان مرتين وادخل في الفراغ اللي بعده، اسحب الخيط واخرج واشتغل العمود لغاية نصه، 1 2 مرة بلف الخيط واخرج من حلقتين. تالت عمود بلف الخيط مرتين وادخل فيه، اسحب الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين، الف الخيط واخرج من حلقتين. معايا 4 حلقات هلف الخيط واخرج منهم هما ال3 مع بعض. 4 سلسلة مسافة، 1 2 3 4، وارجع الف الخيط مرتين. الفراغ الاخير هو اللي اشتغلت فيه، بدخل ابتدي العمود ده في بدايته اهو، واشتغل عمود ب2 لفة لغاية نصه. ارجع الف الخيط مرتين، هسيب من تحت 1 2 واروح لرقم 3، ادخل واشتغل العمود التاني ب2 لفة. كده بقى معايا، طبعا احنا وصلنا لغاية الحلقة الاخيرة منه. معايا 3 حلقات، الحلقة بتاعت العمود ده والحلقة بتاعت العمود ده والحلقة الاساسية. هلف الخيط واخرج منه. مرة بشتغل عمودين ب2 لفة وبسيب ما بينهم من تحت 2 عمود، يعني بسيب فراغين من تحت بشتغلهمش، وارجع اخد 4 سلاسل وابتدي اشتغل 3 عمود ب2 لفة، بس بدايتهم بتكون في نفس المكان اللي انا قفلت فيه العمود اللي فات، ونهايتهم بتكون بداية العمود الجديد في المرحلة اللي جاية. تاني برجع اكرر 4 سلسلة، 1 2 3 4. هلف الخيط مرتين، هبتدي اشتغل 3 العمود اللي هما جنب بعض. ببتديهم منين يا بنات؟ شايفين انا اخر فراغ اشتغلت فيه اهو، هدخل فيه تاني واشتغل العمود الاول من ال3 اللي مع بعض، 1 والفراغ اللي بعده 2 والفراغ اللي بعده 3. معايا 4 حلقات بلف الخيط واخرج منهم كلهم، 4 سلاسل مسافة، 1 2 3 4. بلف الخيط مرتين في نفس الفراغ الاخير تاني، ببتدي اشتغل هنا. المرة دي بشتغل عمودين، وما ننساش ان ما بينهم بيكون عندي بسيب عمودين من تحت، يعني بلف الخيط كده مرتين، هسيب فراغ 2 وفي رقم 3 هروح وابتدي اشتغل العمود التاني بتاعي. معايا 3 حلقات على الابرة، بلف الخيط وبخرج منهم 4 سلسلة، 1 2 3 4، وبكمل بنفس الطريقة زي ما اتفقنا مع بعض. مرة بشتغل عمودين مع بعض ب2 لفة وبسيب فراغين من تحت، وبعديهم باخد 4 سلاسل وارجع اشتغل 3 مع بعض. وما ننساش ان احنا دايما البداية بتاعتنا بتكون في نفس المكان اللي انا اشتغلت فيه العمود الاخير. وبكمل 4 سلسلة عمودين بنسيب تحتهم فراغين، 4 سلسلة 3 عمود، 4 سلسلة عمودين، وهكذا لغاية ما بوصل الى نهاية الراوند. وفي نهاية الراوند بقفل في المكان اللي هو فوق الغرزة اللي هي طبعا مجمعة لي العمودين دول مع بعض، اللي هو المكان ده يا بنات اهو. بدخل فوق الفراغ ده اهو وبقفل بغرزة منزلقة. دي كانت فكرة الفيديو بتاعنا النهاردة او مفرشنا النهاردة. اتمنى يا رب ان هي تكون سهلة وبسيطة. والسطر الاخير زي ما احنا شايفين بيكون ده شكله، وده شكل المفرش بتاعنا بالكامل. طبعا هو كادر كاميرا مش جايبه بالكامل لان هو كبر وبقى ما شاء الله عليه جميل جدا. اتمنى ان فكرة الفيديو النهاردة تكون سهلة وبسيطة عليكم وان هي تنول اعجابكم. ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وكمان ما تنسوش تفعلوا زرار الجرس يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.